تخيل تعمل أغنية كاملة بصوتك أو بأي ستايل تحبه في أقل من دقيقة. لو نفسك تعمل موسيقى احترافية أو أغنية ترند من غير استديو ولا خبرة، فلازم تعرف الموقع ده. والموقع ده اسمه ميوزك فايل. الموقع ده بيستخدم الذكاء الاصطناعي عشان يحول أي فكرة في دماغك لأغنية كاملة. تقدر تكتب كلمات وهو يعمل اللحن والصوت والمؤثرات كمان تلقائي. وكمان تقدر تستخدم أصوات ال AI مختلفة أو حتى تعمل صوت شبه صوتك برضه. مميزات الموقع ده اللي هو ميوزك فايل: تحويل النص لأغنية كاملة، إنشاء موسيقى بأي نوع تحبه، أصوات AI واقعية جدا، مناسب لصناع المحتوى واليوتيوب والتيك توك، سهل جدا حتى للمبتدئين. لا ومش بس كده، الموقع بيوفرلك أدوات لصناعة الموسيقى وال AI كفرز بشكل احترافي جدا. لو عايز تبقى صانع محتوى محترف، ابدأ من دلوقتي وخلي الذكاء الاصطناعي يصنعلك النجاح. ومتنساش تعمل لايك واشتراك في قناة عالم جود التقني عشان يوصلك كل جديد في عالم الذكاء الاصطناعي والتقنية. وقبل أي حاجة لازم نسمي ونصلي على رسول الله. أول حاجة كده هنفتح الجوجل كروم، أي متصفح عندنا، بس أنا بفضل جوجل كروم. هنفتح السيرش هنا، نضغط عليه كده بالشكل ده. هو أول موقع أنا كنت بحث عنه اللي هو ميوزك فايل، ده أول موقع هنضغط عليه. وأول موقع برضه هيظهر قدامنا بالشكل ده اللي هو AI ميوزك. هنفتحه، هيفتح معانا بالواجهة دي. لازم في البداية ان احنا نسجل عليه. هتسجل عليه من هنا، بس نحذف الايقونات اللي ظهرت قدامنا دي. هنسجل تسجيل الدخول من هنا. وبرضه هعمل لكم هنسجل في جوجل. هعمل لكم برضه في نفس الفيديو ده هيبقى شرحين، شرح من الكمبيوتر وشرح من الموبايل برضه، للي عنده كمبيوتر واللي معندوش يستخدم الاتنين. نختار اي جميل من الموجود على الجهاز هنا ونعمل متابعة، نديله الاذن ان هو يسجل. وفتح معانا بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. احنا حولناه العربي عشان نعرف نفهم الكلام كويس برضو. وهنرجع نطلع فوق شوية كده. ظهر عندك البدء بسهولة. احنا هنضغط فوق خالص البدء مجاني، نفتحه. فتح معانا بالواجهة دي كده بقى ان انت تقدر ان انت سجلت عليه خلاص وتنشأ الأغنية بتاعتك بكل سهولة. بنحوله العربي لأن هو أصلا أكتر إنجليزي، فدي حاجة برضو ترجع لك سواء انت عايزه إنجليزي أو عربي. يبقى بالشكل ده. وده بقى ظهر عندك الأسلوب وعنوان الأغنية وانت عايز برضو الصوت ولد ولا بنت اللي يغنوا، والكلمات، حاجات كتير كده. وتختار برضو الفيديو يكون كام دقيقة أو كام ثانية. بعد كده هنروح، ده بيعرفك انشأ أغنية وانشرها. انت مثلا بتاع ده فيه ميزة، الموقع ده فيه ميزة، انت بتعمل الأغنية وبتنشرها بكل سهولة على الموقع نفسه عشان يجيلك مشاهدين عليه، وبياخدوا منك الرصيد على حسب 50 كريدت أو 15 على حسب. هنضغط هنا، دي أول ميزة معانا. وصف الأغنية، المكان ده يقولك وصف الأغنية. احنا بقى نبدأ ان احنا نروح
نجيب الأغنية بتاعتنا. هنجيبها ازاي؟ هنفتح متصفح جديد وهنضغط على نكتب شات جي بي تي. ظهر قدامنا دلوقتي. هنضغط على أول موقع قدامنا، ده موقع شات جي بي تي. فتح معانا بالواجهة دي. احنا بنكون محضرين له البرومبت اللي احنا عايزينه. كتبنا اكتب لي كلمات أغنية للأطفال تكون مظبوط فيها القافية في كل الجمل، لأن هيتم صنعها عن طريق الذكاء الاصطناعي باستخدام موقع الميوزك فويل. وعايزة الكلام يكون مشكل عشان الكلام يتنطق صح، ويكون باللهجة العربية المصرية، ووضح لي الستايلات المناسبة للأغنية دي. احنا كتبنا كل ده. برضو لو عايزين اسيبهولكم في الديسكريبشن مفيش اي مشكلة، بس انت تختار بقى زي ما انت عايز. هنضغط عليه كده. ده وصف الأغنية اللي احنا طلبناها من شات جي بي تي. احنا كده امرناه ان هو ينشأ لنا الأغنية. قالك دي أغنية أطفال باللهجة المصرية مشكلة بالكامل. كتبلك الأغنية بكل سهولة دلوقتي. وبكده الأغنية اتنشأت، وستايل مناسب، ستايل بالانجليزي، وبرومبت برضو ستايل بالعربي. فانت زي ما انت عايز بقى تختار اللي انت عايزه. الموقع ده بيخليك تعمل اغاني بصوت احترافي جدا، وتحول اي كلام في دماغك لاغنية في ثواني. هنبدأ ننسخه كده. ننسخ الاغنية، نسخ زي ما انتوا شايفين. هنروح بقى للموقع بتاعنا، نرجع له تاني عشان نحط فيه الأغنية اللي احنا صممناها في الشات جي بي تي. نحذف الكلام اللي كان موجود وننسخه هنا بقى في وصف الأغنية. وصف الأغنية اللي هي الكلمات، مكتوب كلمات هتختاريها تحطيها برضو هنا. زي ما انتوا شايفين كده هي موجودة معانا في الحوزة. حطيناها على طول، حطيناها بالشكل ده. وده الأسلوب زي ما انتوا عايزين بقى. مثلا عايزين راب، عايزين موسيقى البوب، عايزين رومانسي، عايزين حزين، عاطفي، اي حاجة انتوا عايزينها حسب الأغنية أصلا بتكون أنا هختار مثلا رومانسي. ضغطت عليه كده. وده بقى الجنس الصوتي، ده بيعرفك ان انت عايز الأغنية بصوت بنت أو بصوت ولد. أنا هختار صوت بنت. ضغط عليها بالشكل ده. وبرضه تقدر ان انت تضغط على عاطفي، أي صوت انت عايزه بالشكل ده كده. هو طلب مننا العنوان، هنروح نجيبه من شات جي بي تي. العنوان هنضيفه هنا في الخانة دي كده. هنحذف بس الزيادات دي وهنسيب يلا نلعب يا أصحاب. هو ده العنوان بتاع الأغنية بتاعتنا. ونصيحة لصناع المحتوى: استخدم الأغاني اللي تعملها بنفسك في فيديوهاتك عشان تتميز عن أي حد تاني، وتخلي المحتوى بتاعك احترافي أكتر. زي ما انتوا شايفين كده عملنا كل ده. عملنا الكلمات زي ما انتوا شايفين. ودي برضو ان احنا ممكن نحط صوتنا
حسب الاختيار يعني، لان موقع ميوزك ده مش مجرد موقع موسيقى، ده أداة كاملة بتساعدك تحول أفكارك لأغاني ومقاطع احترافية بسهولة جدا. وده بيخلي أي حد يقدر يبدأ في صناعة المحتوى أو الموسيقى بدون معدات غالية أو خبرة كبيرة برضه. هنضغط هنا على إنشاء أغنية. كده خلصنا كل ال- المطلوب مننا. ظهر عندنا هنا ان هي الاغنية بقت جاهزة. ضغطنا عليها بالشكل ده ونبدأ نسمعها مع بعض. في الصبح لما الشمس تبان نضحك سوا ونملى المكان، نجري سوا ونلعب كمان، ونرسم فرحة في كل مكان. لو صاحبي يزعل يوم كمان أضحك له وأقوله أمان، نتعلم خير في كل زمان ونكبر بحب وحنان. يلا وكده انتوا شفتوا الأغنية اللي احنا نشأناها دلوقتي. أسمعكم برضو أغنية أنا عاملاها قبل كده وشوفوا رأيكم. حبيبي لما بتقرب الدنيا في عيني بتنور، وكل لحظة بينا سوا قلبي ليك أكتر بيطور. إيدك أمان لروحي وصوتك أجمل غنوة، لو يوم تبعد عني. وزي ما انتوا شايفين كده الموقع عمل لنا أغنيتين. أغنية دي واحدة والتانية نفس النظام برضو بس بستايل مختلف. هو عمل لك أغنيتين عشان ان انت تختار منهم ايه الأفضل وتحمله. هنا بقى الأصوات، وهنا برضو عدة خيارات كده. دي موسيقى الذكاء الاصطناعي، فيها برضو حاجات جميلة هشرحها لكم بعدين في فيديو تاني. ودي الأغاني، تضغط عليها هيظهر لك الأغنيتين اللي انت صنعتهم بنفسك. تضغط هنا جالك ان انت ممكن تحولها لفيديو بس بياخد كريدت اكتر، وهتضغط على الثلاث نقط وتضغط تحميل هنا والأغنية هتنزل على طول. تقدر ان انت برضو تحمل اي أغنية من الاتنين دول بكل سهولة وتحطها على اي برنامج مونتاج وتحط لها التأثيرات بتاعتها، بعد كده بترفعها على قناة يوتيوب بكل سهولة. جرب الموقع ده بنفسك ويمكن الأغنية الجاية هي اللي تكسر السوشيال ميديا وتكون من صنعك انت. دي بقى كلها أدوات من الذكاء الاصطناعي زي ما انتوا شايفين كده بكل سهولة، وهشرحها لكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. ده بقى الشرح التاني من الموبايل. اول حاجة كده ان احنا ده الموبايل عندنا، هنفتح جوجل كروم او جوجل زي ما انتوا عايزين. نفتحه كده بالشكل ده، فتح معانا بالواجهة دي. هنضغط في البحث بكل سهولة وهنكتب هنا ميوزك فويل بالانجليزي برضو. حاجة بسيطة جدا جدا. نكتب ميوزك فويل ونبحث كده، هيظهر معنا برضو بنفس النظام ده. اول واحد قدامنا هنا اللي انا بحدد عليه ده، هنضغط عليه بالشكل ده وبرضه هيفتح معانا بالواجهة دي بكل سهولة.
بس عشان مسجلة عليه قبل كده ففتحلي الواجهة جاهزة يعني. زي ما انتوا شايفين انا مدخلة ايميل من عندي من على الموبايل، ولو انتوا عايزين برضه اشرح لكم بس هي مش محتاجة شرح يعني. فلو انت صانع محتوى فالأداة دي هتوفر عليك وقت ومجهود رهيب جدا. زي ما انتوا شايفين كده فتح معانا بالواجهة دي اغاني، بس هو لسه جديد بقى ما عملناش حاجة عليه. هنجيب برضو الخيار ده زي ما انتوا شايفين، مفيش اي حاجة فيها صعوبة خالص. هنا برضو هنكتب كلمات الأغنية والأسلوب بتاعنا سواء راب أو أي حاجة زي ما انتوا عايزين. وهنا برضو صوتي أو صوت، هتنزل صوت أو تحط صوتك اللي هو صوتي، هتنزل صوتك بكل سهولة. هو برضو بيعرفك وبيقولك حاجات بصوته هو، يعني انت بتحط صوتك وهو بيلحنلك زي ما انت عايز. خرجنا كده وهنفتح الشات جي بي تي عشان نجيب الأغنية بتاعتنا. فتح معنا بالشكل ده، هنكتب له عايزة كلمات أغنية رومانسية. ده احنا بنشرح شرح بسيط جدا جدا، ما بنعقدش كمان البرومبتات ولا اي حاجة. في ثواني من 4 كلمات عمل لنا اغنية كاملة زي ما انتوا شايفين. كتب لكم اغنية رومانسية جميلة جدا اهي. هننسخها بقى مع بعض عشان ايه نروح للموقع بتاعنا تاني، بس ننسخها مع بعض كده. وبعد ما ننسخها هنروح نحطها في الوصف بتاع الموقع اللي هو ميوزك فويل. كده نسخناها، هنرجع تاني، احنا ما بنخرجش من التطبيق خالص، بنرجع بس كده على طول. حطيناه في كلمات ال الأغنية زي ما انتوا شايفين، او دي كلها الأغنية سكريبت. هننزل على الأسلوب، هنختار كده. كل دي اختيارات معروض عليك ان انت تختار منها حاجة. هنختار رومانسي برضو. وبعد كده جالك الجنس الصوتي، اخترنا انثى ويجيلك ذكر او انثى عادي، احنا اخترنا بنت. وجالك العنوان بتاع الاغنية، انا كتبت اغنية رومانسية يعني ببسطها بأسهل مما يمكن عشان ايه الشرح ما يكونش معقد. ضغطت برضو على انشاء الاغنية، هيبدأ ان هو ينشأ لك اغنيتين مع بعض زي ما قلتلكوا في الشرح الاولاني، ان هو اغنيتين بتختار منهم اللي انت عايزه، اغنية بستايل مختلف واغنية اصلية برضو، فانت بتختار اللي انت عايزه. وبيبدأ يحمل كده شوية. بس نصيحة مني برضو مهمة جدا، كل ما تكتب كلمات قوية ومشاعر حقيقية النتيجة بتطلع أجمد بكتير جدا جدا جدا. كده الأغنيتين اتحملوا نفس الشكل. هنوطي بس الصوت شوية عشان الإزعاج، وهنبدأ نشغلها لكم مع بعض. اضغط عليها
ونسمعها مع بعض. حبيبي لما بتقرب الدنيا في عيني بتنور، وكل لحظة بينا سوا قلبي ليك أكتر بيطور. إيدك أمان لروحي وصوتك أجمل غنوة، لو يوم تبعد عني يحزن قلبي ثانية. انت الحب اللي استنيته واجمل حلم انا لقيته، في حضنك بنسى الدنيا وعيش العمر حبيته. كل نظرة من عيونك تسرق قلبي وتاخده، ايه طريق تمشي انا عمري. وجرب ان انت تكتب كلمات قصيرة وجذابة عشان الأغنية تبقى ترند بسرعة معاك. اضغط هنا على داونلود بكل سهولة جدا، وهتتحمل معاك الأغنية وتنزل على الموبايل بكل سهولة زي ما انتوا شايفين كده. كمل عمرنا سنين. وبكده عرفتكم طريقتين الشرح بتاع الأولاني اللي هو من الكمبيوتر للي ما عندوش مش عارف يستخدم اللابتوب وبيستخدم الكمبيوتر، وده الشرح التاني. واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد في قناتي. ممكن تحول اي كلام لأغنية في ثواني وتعمل AI covers وأصوات شبه المشاهير بالظبط، تستخدمها بسهولة جدا حتى لو انت مبتدئ كمان. فما تنسوش تصلوا على النبي وتشتركوا في قناة عالم جود التقني، وتفعلوا زر الجرس وتقولولي انتوا محتاجين الفيديوهات الجاية عن ايه، وهنزل لكم اي فيديو تطلبوه ان شاء الله. واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.